اسكوس امكاز ازكاس ماينوث كي عبد الرحمن بوعطا ذا السلوي نتفيل تيمازورن قلاولي الفكايث ودرنا هاد نشكر كيف les adhérents الى l'association تفيل تيمازورن عطيتهم الصحة نساول سنين نساكرا يجيو معنا نروحو نخدمو مهرجانات. ونشكر الخضير اللي بعثنا الدعوة البجايه تفتي تيمازورن، رانا جينا لعندنا عندكم هنايا المروك تيزنيت، نقول لكم يعطيكم الصحة. والخضير راهو هنايا جا عندنا البجايه في 23 مارس 2017، عجبو الحال ثم في بجاية قاعد عندنا سمانه، راهو خضير يقول لكم واش كان في بجاية وجا عندنا مثل المروك في بجاية وفرح ثم وقالنا اعطيكم الصحة كي استقبلونا احنا في بجاية، ونقول يعطيكم الصحة ثم والسلام عليكم.